اوبننج، بفتح من هون فبتحرك، فبصير عندي تحرك في التيوب من هون. هذا التحرك من هون بتاثر بالبريشر. معظم الميكانيكال ميجرمنتس، كثير من الميكانيكال ميجرمنتس اعتمادها على الجوردون تيوب. بكون في عندي بوينتر مركب هون، البوينتر هذا بيتحرك بازدياد البريشر للجوردون تيوب، هذا بصير بيحاول يفتح. منها سي شيب، وفيها طبعا اشكال ثانيه هلا بنشوف شكلها فيه. المانوميترز اللي هي مبنيه على الزئبق باستعمال الزئبق. ليس اختلاف بالضغط ما بين تو بروسيسز او مع الاتموسفير او ابسولوت بريشر. اذا سكرت هذا بقيس ابسولوت بريشر، اذا فتحته من هذا بقيس اجينست الاتموسفير اللي هو جيج بريشر، او اذا حطيت بروسيس ثاني هون بقيس الديفرنشال بريشر بين تو بروسيسز. دايفرام او بيلوز. بيلوز ايش هي البيلوز؟ لو انا عندي هون الضغط، عرضت هذه ضغط من هون يا احمد نور، وهاي بتصير تتحرك معي ازدياد او نقصان الضغط اللي موجود هون. شو بنسميها بالعربي هاي؟ بلوز. هي الكير، زي فكره الكير. كير، سمعت كلمه كير؟ كير احيانا كانوا يستخدموه في النار، مش هيك؟ احيانا بنستعمل احنا كلمه اكورديون، بنستعملها بالعاميه كلمه اكورديون، نفس الشيء. عندي هون بلوز، هاي بتزيد عندي الديفليكشن، بتعطيني دي عندي بتعطيني ديفليكشن اضافيه. او الدايفرام ستيف، له ستيفنس اعلى، بعرضه للبريشر وبعطيني ديفليكشن او بعطيني سترين موجود هون. بس بالحاله هاي الميكانيكال مينز عمالي بحول البريشر لميكانيكال ديفليكشن، والديفليكشن بعدين بحولها لالكتريكال ميثودز. هلا هون عندي الالكتريكال ميثودز، هم اشهر طريقتين هدول الطريقتين. يا اما الدايفرام بعطيني ديسبيسمنت، والديسبيسمنت بعدين بقيسها باستعمال شيء زي ال في تي مثلا او الكاباسيتيف ديفايس، او اني بستعمل الدايفرام حتى ينشا عندي ستريس عليه، وستريس بتحول لسترين، وسترين بعدين بقيسه بسترين جيج. سترين جيج هذا بيكون بوندد او ديفيوزد. ايش يعني بوندد؟ بوندد ملزق تلزيق في الماده، يعني عندي انا دايفرام لزقت سترين جيج زي ما كنا نعمل بالهاي. بس فكره ديفيوزد يعني انه الماده الاصليه اللي موجود منها الدايفرام بعرضها لتفاعل كيماوي معين، فبصير ديفيوجن للسترين جيج الى داخل، فبصير هم يعني كانهم فيزيكلي ماده واحده، بس ماده في داخل ماده ديفيوزد فيها، ومنها بعدين باخذ الكونكشن. ديفيوز تو ديفيوز سمثينج. ديفيوجن، ايش معنى ديفيوجن؟ لما نقول الغاز عمل ديفيوجن، انتقل يعني. لو انا عندي غرفه هون توزع، حطيت فيها غاز مثلا سنتيمتر مكعب او ملي لتر من ماده غازيه، وتركتها، ايش بصير فيها بعد فتره؟ الديفيوزز تنتشر في الهاي، فصارت الغاز هذا موزع في الماده بدون انا ما اتدخل، بدون اي تدخل مني، لانه المولكيولز الموجوده في الغاز هذا عماله تتحرك بسرعه عاليه، مش هيك؟ فبطبيعتها ايش؟ الديفيوز رح تنتشر تنتقل في الهاي. بنفس الطريقه لو عندي دايفرام وعندي ماده معينه هي اللي بدي اعمل منها سترين جيج، عملت لها ديفيوجن في هذا سترين جيج، يعني اذا كبرت سترين جيج من هون راح اشوف انه في منطقه معينه من هون عملت ديفيوجن للماده اللي بدي تكون منها سترين جيج موجوده في داخل الدايفرام، بدل ما الزقها ما لزقتها بالطريقه التقليديه من هون، عملت لها ديفيوجن. والطريقه الثالثه اللي هي نستعمل مايكرو الكتروميكانيكال بريشر ترانسديوسرز. بكون في عندي هون بيزو ريزيستيف سنسرز. البيزو ريزيستيف سنسر بستخدم هي اللي بتتعرض، يعني الماده البيزو ريزيستيف بتتعرض لتغير في البريشر، بتكون موجوده مايكرو ماشين على اي سي، على انتجريتد سيركت. البيزو ريزيستيف اليمنت هذا بتغير الريزيستنس تبعته بتغير البريشر اللي هو بتعرض له، وبعدين بحطه في بريدج وبقيس لها. هلا نحاول نشوف نطلع على في عندي شويه سلايدز ممكن نطلع عليهم ونشوف بعض الافكار هاي. نعم.
معظم الفلوس اللي عم بقيسها صحيح صحيح بدي اعوض تمشي. هلا انا بتوقع، انا ما بعرفش يعني البناء الديتيل تبعها، بس بتوقع بنفس الهاي الا يكون في عندي امكانيه اني اعمل بوزيتيف ونيجاتيف نفس الشيء، وحتى يعني 4 اليمنت اني اوصل ل 4 اليمنت بريدج فيها في المايكرو ميكانيكال ميمز. مين اللي شغلهم على الميمز؟ مشروعهم على الميمز. بتجيبوا اشياء عن هيك مش هيك؟ تشوفوا هاي طرق التصنيع الفعليه، طرق التصنيع الفعليه، وايش البريدج اللي بيطلع معي. هلا لازم تطلع هون، هي عندي هي البوردن تيوب، في انواع مختلفه من البوردن تيوب. هي مثلا السي تايب، هذا بنسميه السي بوردن تيوب. هي البريشر من البروسيس هون عندي اثرت على السي بوردن تيوب، وهون في عندي انا مركب عليها، مركب هون ميكانيزم بحيث انها تعطيني ديفليكشن في البوينتر هذا. سبايرال بوردن تيوب نفس الفكره، وهون عندي هيليكال. هيليكال يعني البوردن تيوب انا عامل له لفه بهذا الشكل، فبصير يحاول يعمل انفولدنج يعني يفك حاله يستقيم. فكل ما زدت البريشر عليه بالنهايه شو بصير؟ زي اللي حكينا عنها تبعت شو بسموها اللي بعيد الميلاد، هاي اللي بيستعملوها نفس الشيء، عمال بنفق عليها في النهايه عمالها بتصير خط مستقيم، تحول لخط مستقيم. ما حد جاب لنا منهم هدول. نشوف عيد ميلاد مين المره الجايه نجيب واحد. هي عندي هون الهاي بريشر دايفرام ولو بريشر دايفرام، عاملين عليه كوريجيشن. تذكر الكوريجيشن، حكينا كيف الكوريجيشن حتى يزيد عندي. في عندي هون لو بريشر وهون هاي بريشر، اذا عمال بقيس انا هون ديفرنشال بريشر بين مكانين، وبصير في عندي هون عندي سيليكون فلويد. السنسر اللي موجود هون عماله بتاثر بالبريشر تبعت البروسيس، وعماله بيطلع عندي من هون باخذ بروح على الالكترونكس حتى اقيس التغير في هذا السنسر اذا كان مثلا بيزو ريزيستيف ديفايس. هون استخدمنا كاباسيتيف، بدل ما استخدم LVDT استخدمت كاباسيتيف حتى نقيس التغير الديسبيسمنت. يعني هون عندي كانه تو كاباسيترز، كاباسيتر بين C2 وهذا الدايفرام، وكاباسيتر ما بين C1 وهذا الدايفرام. هنا عندي بريدج، وهون ايش عندي؟ يعني انا كملت كاني 4 ارم بريدج. هذا ايش نوع البريدج هون؟ راح يكون AC ديفليكشن. AC ديفليكشن. يعني هي 4 elements، هذول الاثنين ثابتين. هذا يمكن بس بستعمله حتى اعمل فيه انيشال بالانسنج من هون، وهي الاكسايتيشن جاي من AC لانه AC بريدج. عندي هاي الفريكونسي البريشر والبريشر الثاني اللي عمال بقيسهم، وحسب الفرق بين هذا البريشر وهذا البريشر ايش رح يصير للدايفرام؟ ايش حاطين في الدايفرام هون؟ ايش هاي الدائره الصغيره من هون؟ النص دائره ونص دائره؟ كوريجيشن حتى يتحرك معي، يصير حركته من هون ويتغير الكاباسيتنس من هون. هون في عندي بوزيتيف وعندي نيجاتيف مش هيك؟ يعني عندي هون كانه في عندي اكس سي بلس واكس سي ماينس، واحد منهم راح يزيد الكاباسيتنس تبعه وواحد منهم راح ينقص الكاباسيتنس تبعته حسب التغير في دي اللي موجود. اظن هاي هي الفيزيكال امبلمنتيشن لهذا الموجود هون. يعني بريشر هون بصير في تغير في البوزيشن تبع هذا الدايفرام. هي عندي زي البيلوز اللي حكينا عنه قبل شوي، بصير فيهم تغير من هون، حركه من هون، والحركه هي عمالها بتغير روت من هون، بيقيس عماله ديفليكشن في البيلوز. هذول اظن شفناهم مش هيك؟ كان في الماده عندي اظن هذول ديفرنشال بريشر مش هيك؟ هي تو بورتس مختلفين، تو ديفرنت بورتس حتى يقيسوا ديفرنشال بريشر بين مكانين. هون انا مستخدم بوردون هيليكال بوردون تيوب. هيليكال بوردون تيوب لما يزيد البريشر عليه شو راح يعمل؟ بصير كانه بده يقوم نفسه، فبصير في هون حركه، الحركه هاي بعملها سنسينج عن طريق، بتذكروا الفيربل ريلكتنس، حكينا عن الفيربل ريلكتنس تايم، او هون عندي عمال نقيس هون اندكتيف كمان LVDT.
LVDT عماله بيتحرك عن طريق التيوب الدايفرام اللي موجود. هلا راح نطلع على كومباريسون عام بين البريشر، بس احد الاشياء اللي صعب قياسها هم الهاي بريشر واللو بريشر، الفيري لو بريشرز والفيري هاي بريشرز بصير عندي اصعب اني اقيسها. احد الطرق المستخدمه مثلا في الهاي بريشر شيء اسمه البريدجمان جيج. البريدجمان جيج وجد انه اذا في عندي سلك والسلك هذا عرضته لضغط عالي جدا مقاومته بتبدا تتغير، المقاومه بتبدا تتغير لينيرلي مع بريشر بس على ضغوط عاليه جدا. يعني مثلا هون 100,000 اتموسفيريك بريشر اللي قديش يعني كم باسكال؟ احنا قلنا الاتموسفيريك بريشر تقريبا 1 بار، والبار حوالي 100,000 او 100 كيلو باسكال، مش هيك؟ اذا بضربه في 100,000 بعطيني كمان 1 2 1 2 3 مش هيك؟ 1 كيلو باسكال تيرا بس ميجا باسكال 10 جيجا 10 تيرا باسكال. تيرا بس بنحكي عن بريشرز عالي جدا. الريزيستنس تبعت هذا السلك بتبدا تتغير مع التغير بالبريشر. ايش حكيت؟ جيجا؟ لا هاي كيلو من هون. كيلو ميجا تيرا. جيجا تيرا 10 تيرا مش هيك؟ الحوار مش بيناتهم. هي كيلو مع الثلاثه هذول راح يصير ميجا تيرا 10 تيرا 10 تيرا حضرنا فيها 10 جيجا لو انها 1 و0 هون تكون 10 جيجا مش 10 ميجا 10 جيجا مضبوط 10 جيجا هذا دكتور مش بيناتنا 3 اصفار جيجا مضبوط جيجا 10 جيجا فاصلة. طيب نطلع هون على الشارت. طيب خلينا نكمل الشارت المرة الجاي.